هنا فين خاصهم يبانوا حقوق المرأة وحقوق الإنسان، هنا فين خاصهم يبانوا. واش هاد السيدة، راه السيدة كتسمى تغتصبت. اول حاجة السلام عليكم، كنشكر كاع الناس اللي تعاطفوا معايا ومع اختي ودعاو معاها بالشفاء، وكنطلب من واحد الناس حتى هما عندهم شوية تعاليق سلبيين الله يهديهم ويرد بهم، لان حتى واحد ماشي لخاطرو باش غادي يخرج ويشوفوا المغرب كامل ويقولوا العالم كامل وغادي يخرج وجوكا باش غنبدا نهضر شي هضره ما كايناش كما كيقولوا هما، تيقول لك لا راه ولدو طلق. هذا حنا انا كنهضر على اختي، انا كنهضر على اختي واختي عزيزه عليا وفي عود ميمتي، هذه اختي كنهضر عليها الله يهديهم. انا اول حاجة وليدي مشات اختي فاش دارت الكسيده دارتها في الطريق ديال شارع عنفه. كيفاش وقع لها؟ كانت في هي الطوبيس؟ جاية في الطوبيس. في النمرة 50، جاية على اساس باش تشوف بنتها باغا تفتح، جاية بخير وعلى خير، جاية مع ولد بنتها صغير مخلصة الورقة ديالها، طلعت وهو جاي مكسيري بهم الحي الحسني. بعدا كان غادي مع كسيراتو مع الدورة، اول حاجة كان باغي يتقلب بهم العلم لله على ما قالت اختي. تما الناس قال لك كيبقاو يقولوا لهم عندك راه حنا هازين معنا الدراري صغار، الضربة الضربة رد البال. ملي جا وصلت توصل جيت مدرسه بن خلدون، بغى يحبس الفران على شي طوموبيل تحبس، الناس طاحوا على بعضياتهم، هي مسكينه جالسة في الكرسي واساس مخلصة الورقة ديالها، مخلصة الورقة ديالو كاينه الكاميرا. جا حبس الفران على غفلة، طاحت مسكينه ما بين قدام دوك الكراسة مع الدقة مع الشلل ديالها في ديك اللحظة، العمود الفقري مشى لها مسكين في البلاصة. في البلاصة بقاو جو البومبيه هزوها من قلب الطوبيس، من قلب الطوبيس هزوها. داوها للصوفي، من بعد الصوفي خلاوها تما، داروا ليها الراديو ديري هادي ديري هادي، هزوها ديوها للاب وافي، داوها في طاكسي ماشي داوها في l'ambulance ديالهم هما حسب السبيطار. المراة مشلوله وكطلع عليها كتغوت ومهبطينها تغوت مسكينه وغادي بها في طاكسي. داوها لاب وافي عاوتاني في طاكسي، هزوها سيرو ديوها لميريزكو، من ميريزكو بدات المسيرة، بدينا على المشاكل الليل كله، جيبوا هاد السكالير ديروا هاد ليريم ديروا هادي، مادام ربي اللي عالم بيه وكيتقطع في ديك الليلة، وشدوها نعسوها، نعسوها ولد الناس صافي في النمرة 6. ملي جينا نشوفوا خويا حتى كنلقى المراة مسكينه، صبروا بلاتي، صوموها اليوم صوموها غدا صوموها بعدو، كتبقى تينا الوقت 4 العشية بعض المرات ما واكله ما شاربه، والمراة مهلوكه مسكينه. سير قال لك عاوتاني صبروا شي هادشي باش يفتحوا ليها. شحال ديال الوقت باش فتحوا ليها؟ حتى داز الشهر. حتى داز الشهر على حتى داز الحديث. الشهر كيخرجونا واحد البراوات، باش كيجري لها الدم، باش يحيد الميكروب، باش هي ديك الساعة راه شبعات ميكروبات في داك الشهر اللي هي ناعسه فيه، تيوات حيت وجهك ما كانوش كيتبدلوا، كان كيتحصر لها التيو، شوية التنفس ما كاينش. حتى داك النهار حنا كنطلبوا في وحده كنقول لها جيبي المراة راه تخنقات خاصها التنفس، ما عندي ما ندير لكم، كاينين جوج لابارايات اللي كاينين هما راه خدامين بهم ناس اخرين. واش هو ميريزكو كامل اكبر سبيطار في المغرب، وفي النمرة 6 كاين غير جوج ديال سميتو ديال لاباراي ديال التنفس. المراة ملي تحصرات جيت انا مع 12 ونص الليل، عيطت لاختي قلت لها كي بقات، قالت لي يمينه راه محصورة ربي عليها كتغوت مسكينه بالحريق. ملي جيت انا في داك الليل دقيت على ديك الماجور متكيه، قالت لي، قلت لها اختي راه السيدة محصورة، قالت لي اختي ما عندي ما ندير، ممنوع عليا القيصه. وانت اش كديري تما؟ ممنوع عليك تقيسيها. وفهمني وليدي اش كدير تما؟ انت عندك واحد الحالة ارجو ديك الساعة الخدمة ما ديالها، بيتها. الخدمة ديالها. الخدمة ديالها. انت مهما كاينه تما في النمرة 6 ومخلينك، اذا راه عندك واحد الواجب خاصك تادية، واحد الانسان غيكون في خاطر غتعيطي للطبيب ديالك، ماشي تقولي لي اختي سيري انت اللي urgence قلبي على الطبيب هو اللي يجي يدير ليها. بقيت كنقلب في ديك الليل، مشيت بلاصة النبوله، خاصة بلاصة النبوله، جبت جوج طبه، شافها قال لي شوفي حتى الصباح، وما حيدش لا تيو ديك الليلة، وربي اللي شاف قسما بالله الاسلام. وبقات مسكينه هكاك حتى صبح الحال، عام اش داروا ليها عجوبه بدلوا لها التيو. بقات المهم اهمال طبي في ديك الساعة، اهمال حتى طبي. واحد ما كاينش. تساعدوها، ما تساعدوها. ما كاينش. عام باش اسيدي جابوا ليها ثاني داز، قلت لك مده شهر كان كل هذوك اللي باري يوميا عندك 5000 ريال وحده، باش كنشريهم 3 ب 5000 كل نهار خصها تدوق وحده. بقينا مده وحنا في ديك الحالة حتى داز الشهر، حتى داز الشهر قسما بالله. الشهر كامل. الشهر تدخل الطبيب من الكونجي، ما يبقى بنادم يخلاو كيغطيو الشمس بالغربال، لا الطبيب كان هنا، لا عنده هادي عنده هادي، الطبيب خصو يجي يشوفها وهي الاولى. انا كنعرف ديك العملية خاصها تدار على 3 ايام ماشي على شهر. 3 ايام وليدي، علاش كدار؟ ما خدت على شهر. عباد الله دير ما تدخلش العقل. حنا ما قاريينش الطب، ولكن الحمد لله واعيين، كنعرفوا، كنسمعوا، كنقراو، كنسمعوا في سميتو الموعد ديال الدكاتره، كنعرفوا هذا الشيء. الناس السيدة خصها دير العملية على 3 ايام، ما خصهاش تبقى شهر. حنا نقولوا 4 ايام كاع سيدي، وما خلاوها شهر. ملي فتحوا ليها هزوها من تما، والله شاهد عليا، والله شاهد عليا، هي خرجينا من الانعاش. انا ما شفت ديك اللحظه، بنتها قالت لك هكاك، ملي مخرجينها العين زرقاء ومضروبه هنايا في سميتو بجبهتها. واش طاحت ليهم؟ واش ملي قلبوها ضربت مع شي حديده؟ العلم لله، هذاك الشيء اللي غيبقى عليهم هما تقليد. هي ما عقلاتش مسكينه. هي مسكينه مبانجه كاع ما لا، كاينه هنا فاش داروا فيها العمليه. شي غيبونا ولا ما عرفت. هذا الشيء كتهضر على الانعاش. انعاش. انا كنهضر ملي خرجت من ال bloc صافي، داوها، بقينا معاهم في داك ال bloc 14 يوم ولا نقول لك كاع 13 يوم، وحنا نجيب هاد الدواء. عندها الكلوه، عندها القلب، عندها السكر، عندها هادي، يجيبوا الفيتامينات، كلشي داكشي كنجيبو وليدي، كلشي كنجيبو. ولكن ملي خرجت انا بعدا كنت كنشوف اختي في التلفازه كتبان لي كلها منفوخه مسكينه، كلها منفوخه، قسما بالله حتى كلها مسكينه منفوخه. القلب ديالنا كيتقطع ديك الساعه، القلب ديالنا كيبكي، راك شتي كلشي بعينيك. شفتهم شفتهم. وملي خرجوها بحال اليوم الغد ليه جينا نشوف اختي، قال لك ديوها للدار. فينك الطبيب وفينك؟ جي انت هضر معانا، جي واجهنا وقول لنا السيد اش خاصكم ديروا ليها، كيفاش خاصكم تقعدوها. انا بعدا ما كنعرف، الانسان اللي خرج من الانعاش كيبقى واحد المدة في واحد الصاله ديالو خاصه، عا باش كدوز واحد المدة يخرج من السبيطار كيديو للدار. او نتوما اليوم الغد ليه ديوها، هاكو الورقة ديال الترويض، سيروا تبعوا لها غاداك الدواء ديالها اللي كنتو ديال جريان الدم. فين هو داك الدواء الاخر اللي كنا كتقول لنا شريوه، ديال القلب، ديال الريه، ديال القلب، ديال الفيتامين، ديال السكر؟ فين هو داك الشيء؟ علاش ما كتبتوش لينا واحد l'ordonnance نشريو لها الدواء نتبعوه لها حنا في الدار؟ ما كاينش، كلشي مشى. فين مشى داك الشيء؟ بقيت اسيدي وكا جيت نشوف، جلست واحد الوقيته جيت نشوف، ربي عطاني واحد الوعي، قال لي نوضي شوفي الوراق. جيت نطلع على الوراق لقيت اختي ملي هزوها اول حاجة داوها للسبيطار الصوفي، ديري لها maladie، ها هي. جيت نشوف الوراق لقيت كاتبين لها maladie. يعني ما ديكلاراوش بلي راه accident. ما كاينش، ديري لها maladie، بحال هاد السيدة دخلت غير مريضه، فهمتيني؟ ما كاينش. ملي حيحت عليهم وجبت معاهم مشكل، عابش طبعوا لي ورقة اخرى، وها هما داك الشيء، عابش جبدوا لي التاريخ ديال الكسيده وجبدوا لي داك سميتو ديال l'ambulance اللي هزيتها، ال matricule ديالها وكل شيء. واختي كانوا غيضيعوها ملي مشيت. بغاو بحال بغاو يضمسوا. باغي ايه فائنا، والعلم لله. ملي مشيت اسيدي للقشله اللي عندهم ال pompiers، عطيتهم la carte nationale ديال اختي، قال لك هاد السيدة ما داخلاش عندنا نهائيا، ما زادتش ال pompiers. اسيدي نهار 30 في شهر 7 مع الوقيته الفلانية هاد السيدة ما كايناش. بقيت جري وجاري تاني، مشيت لحيحت عليهم في الصوفي، هي فاش جبدوا لي ديك الساعه، جبدوا لي النمرة ديال l'ambulance وجبدوا التوقيت، قال لك السيدة دخلت مع 10:30 الليل. قلت واش كاين شي الطوبيس مع 10:30 الليل؟ السيدة قالت لي جات ما بين 3 و 4. هي دارت طرات الكسيده مع ديك 3. مع ديك 3:30 4. هما تجدوا لي التحقيق 5 دخلت عندهم الصوفي، ما بقاش 10:30 الليل، ما بقاش نهار 31 ولا دابا 30. تخرويض. ها انت فهمتيني. مشيت هزيت ديك الورقه، مشيت ديتها l'ambulance القشله ديالهم، عطيتهم هادي، عا باش دخلوا، عا باش سيري جيبي واحد الورقة وكتبت طلب، وجري يومين ولا 3 ايام وانا كنجري. داك السيد الله يجازيه بالخير، الكولونير اللي كاين تما هو الكاتبة ديالو، وقفوا معايا وهما اللي عمروا لي الطلب من عندهم، لاني انا ما كانش عندي الفلوس باش نمشي نديرها في كاتب عمومي. داروا لي الطلب، مشيت قال لي زيد داك الشيء وجبت لهم، عطاوني واحد الورقة هذيك هي اللي معترفين بها بانها هزتها l'ambulance في الاخر. والسي الراجل الله يجازيه بخير، رئيس المصلحة ديال روداني الله يجازيه بخير، حتى هو دار خدمته، جا معايا، حيت في الاول ما كانش داك الشيء هو هذاك. مشاو معايا مسكين حتى الميريزكو، تصنت لاختي وخدا منها هذاك الاقوال ديالها كاملين وبصم ليها بصبعها هز وسينيت انا وكتبت ودرت مع اختي وبقى كلشي قانوني. الصدمة الاخرى هي ملي بغينا اختي حنا خصنا نرجعوها للسبيطار. ملي غنرجعوها باش غيشوفها الطبيب خلص 5 المليون. دخل واحد السيد باغي يدير الخير وصلوا لنا 4 مليون و 80 الف ريال. ملي غنجيب اخويا؟ انا ما قلتش شحال هادي. ال facture هي هادي. ها انت، ها هي ال facture، ها هي ال facture خرجوها ليا من عندهم. يلا 4,800,000 ريال. المرأة أرملة، المرأة ما عندهاش. كيفاش غادي؟ هو اصلا الشركة ديال ازا هي اللي خصها تكلف. انا باقي جيت نهضر عليهم لان السيدة قلت لك ارملة مطلع على المؤشر. واش لا شارجت غير 5 دراهم، نقولوا حنا باغا تعيط غير لبنتها تطمن عليها، باغا تعيط ليا غير اني اختها، شارجي 5 دراهم، 10 دراهم، طلع على المؤشر. وهاد السيدة ما عندهاش، عندها دار استفاده في المدينة القديمة وسكنوها في فتح 4. وهاد السيدة حين عندها الدار ديال الكريدي طلعتوها المؤشر. علاش غيطلع على المؤشر؟ عندها شي خدمه؟ عندها شي خدمه؟ هي مسكينه كانت كضرب سطوج جفاف باش كتخلص ديك الطريطه، ومعاونه بها بنيتها جوج، وحده راه مجوجه مسكينه مقاتله دابا باش كتعاون مع مسكينه باش كتصيفط لها ما تاكل. ها هي دابا جالسة غير عند نسابها، الله يتسع عليهم، الله يرحم لهم الوالدين، جالسة عندهم. قال لك جيبوها عندنا هنا تجلس عندنا في الدار بلا ما ديوها، لان طالعه عندها في ال troisième الدار، وجيبينها وجالسه عندهم. وخلص 4 مليون ونص كما قلت لك. ها هو كلشي هنا، انا جبت لي من ال reçu ديال l'AMO، ها هو مخلصناه، ها هو خلصنا ال reçu. ملي قلت لهم على ال reçu قال لك ال reçu ما عندنا ما نديرو لك، ما يمكنش، ما خدامش ال reçu، خاصها تكون l'AMO عندها. كيفاش l'AMO؟ ها هو ال reçu عندنا خويا. علاش هادشي كله؟ ال facture هاي. ماشي حرام عليهم؟ ماشي حرام عليهم كيضيعوا فينا؟ 4 المليون 80. يلا ماشي حرام عليهم؟ ها هو ال reçu، قلت لك ها هو عندي ال reçu، يعني هذا ال reçu يخدم. واش انا منين جايباها؟ واش حنا ماشي مسلمين حتى لهاد الدرجة يهملوا عباد الله حتى لهاد الدرجه؟ دابا سيدي انا كنطالبها من هادشي كله. اول حاجة انا كنحمل المسؤولية الكاملة الموالين الطوبيس اللي ما تكلفوش بها وما جاوش عندها. ملي مشى خويا عندهم قال لي حنا مخلصين l'assurance ديالنا. مشيت تبع l'assurance، سير ديروا محامي. واش المحامي غيجي يتبع معايا من هنا للدار وغيجي عندي للسبيطار، غيبقى يدور معايا من الدار للسبيطار؟ انا كنعرف المحامي حدو المحكمه، وهما باغي يجيبوا لي الطبيب هذاك سميتو المحامي نتبع معايا، راه ما عمرها تمكن. كيفاش هاد الحال؟ هما اصلا اللي خصهم يتكلفوا بالمحامي هما. وكلشي وب l'assurance هما اللي خصهم يتكلفوا وليدي بهذا الشيء، خلاونا حنا هكا، المراة هي ضيعه. بحال ضمسوا القضيه، ما كلشي تدمص. ما شفت منهم حتى شي حاجه. ما شفنا منهم حتى حاجه، ما عمرو جانا شي حد. وهذاك اللي دار بها الكسيده راه هو خدام بخير بخير على وليداتو. اش من النمرة ديال الطوبيس؟ النمرة 50. 50. النمرة 50 جايبها من المشروع. جات مسكينه هنا باش تجي عند بنتها للمدينة تشوفها، وفي الاخر ها هي تعجزات هاد السيده. ها هي دابا هناك، شكون؟ لا حنا لا رحم سوى الله سبحانه وتعالى. نعم، كل ما لقيت واحد الناس الله يجازيهم بالخير، نبيلة نبيل الله يرحم لها الوالدين، ها هي تواصلت معايا، جابت لختي سرير وصيفطت اليوم، ها هو بالضو بكل شيء، الله يرحم لها الوالدين. وامين الشنتوفي الله يرحم ليه هو الوالدين، وكل من تعاطف معايا الله يرحم ليه الوالدين. ها هما جابت لها سرير ديال الضو، ها هي صيفطت لي اليوم ثلاثة ديال الفرمليه من عندها، صيفطهم جاو غسلوا اختي ونقاو لها داك الشيء كامل، داك التحفر اللي عندها مسكينه. المراة كلها محفره من التحت، محفره من الراس، الرقبة ديالها، الفتيح، الغراز. شكون غيحيد هذوك الغراز؟ الطبيب اللي خصو يتكلف. عباد الله، واش انا خص اختي على 15 يوم نرجعها عند الطبيب؟ كي غندير لاختي؟ واش تنخلص وليدي، تنخلص هذيك 4 مليون ونص باش يمكن لي يشوف الطبيب؟ راه ما عمرها تمكن. اليهود هادو. راه حرام عليهم. اختي انا مهلوكه، اختي مهموله، راه اهمال طبي، الاهمال ديال شركة ارزا اللي هملونا كلهم، كلهم تخلاو علينا. راه حنا غير بعضياتنا، الشعب بعضياتنا اللي كنعاونوا بعضياتنا وكنبقاو بعضياتنا. هذوك الناس راه قاريين ستين حزب، هذوك الناس راه عاطيين وعد بان راه غادي يقابلوا المريض، بان راه غادي يديروا خدمتهم. على عمرك شتي شي مسؤول عباد الله جا دار شي عملية هنا في المغرب؟ والو، حيت عارفينهم والو، اللي دخل يخرج ميت. انا كنقولها ونعاودها، انا يعطوني انا غير ورقة الخروج، يعطوني certificat، يعطيوني باش نمشي ندير البوليس، ندير لهم certificat باش تمشي داكشي يطلع المحضر ما يمشيش خاوي. ما باغي يديروا معايا والو، ما كاينش اللي يعيط لنا، ما كاينش يهضر معانا. واش انا اختي تضيع؟ حرام عليهم من جهة الله، دعيتهم الله ياخذ فيهم الحق. انا اختي مهلوكه دابا، اختي خصها يشوفها الطبيب، خاصني تنخلص الطبيب على الفلوس عا باش يشوفني نمشي نطبع، يعطوني لك ورقة الخروج. نخلص في هذيك 480 ريال ونمشي لعند الطبيب هذاك الادارة يطبعوا فيها بان راه خلصت، عا باش نمشي نشد ال rendez-vous. علم الله ال rendez-vous امتى غادي يوصلني ليه، عا باش عاوتاني نشوف هاد الطبيب. واش هاد المراة غنديها في كروسه؟ راه حتى l'ambulance خاصني نخلص على 300 درهم. حنا ربي اللي عالم بينا، ربي اللي عالم بينا خويا. راه الدواء ها هما الدواء مسكينه ديك النبي جابت لي شي دواء، ها هما الفاصمات بقات وحده. عباد الله يلا حنا هادشي كله هما مسؤولين عليه، هما اللي خاصهم يداويوها، لان هما اللي هملوها وداروا لها خطا طبي وداروا لها كلشي. على خطا طبي؟ علاش السيدة علاه هملوها من التيوات؟ انا مؤخرا عيطت لي بنتها قالت لي خالتي راه ماما راه تحصلات. قلت لها هزيها دير سبيطار الصوفي باش يحيدوا لها ال tuyau. ملي مشات عيطت لي قالت لي خالتي راه قال لك حنا ما بغاش يهبط الطبيب من ال quatrième. قال لها ما يقدرش يهبط. علاش ما يقدرش يهبط؟ علاش؟ قال لك ما عندناش اللوازم ديال داكشي ديال ال tuyau ديال النبوله. انا كنعرف سبيطار الصوفي كاع ولدنا فيه، فيهم كنديروا فيه الخنيشات، فيهم الناس كيفتحوا، فيهم الارجو اللي غرق في البحر كيجيبوه تما من تما لتما، وفي الاخر عملتوها هزيناها عاوتاني ديناها لميريزكو في l'urgence. سير دير هذا الراديو، جيب هذا الراديو، دير هذا الراديو، فعل هادي. درنا لها سيدي الراديو، جاو قادوا لها ال tuyau. كتب على الله حرام. سيري خلصي. علاش غنخلص؟ لان ال dossier باقي عندكم، هذه المراة هملتوها باقا محسوبة عليكم، علاش غنخلص؟ ما خصكش تخلص. خلصت واحد 4400. قلت له خويا ما عنديش، وليت ما عنديش. جا السيد طبع ليا عطاني الورقة قال لي سيري الله يرحم ليه الوالدين. ديت اختي الليل كله وحنا كنتسناو، ها هو خرج scanner، ها خرج الراديو. في الاخر وصلت 6:30 الصباح، بداو الطباء كيبانوا ليا كيغبروا. جيت دخلت عندك ال major اللي كانت معاك، قالت فين هو الطبيب ديالك؟ ها هو. قلت لها الراديو خرج، فين هو الطبيب باش غادي يقرا التقرير؟ انا غادي نصيفط ليه message. كيفاش تصيفط ليه message؟ عيطي ليه يجي. هادشي ما فيهش الميساجات، خصو يبقى تما. واش طبيب سيليغاني هو اللي عطاني هادشي، هو يخيط، هو اللي كيقلب الجرحى، هو اللي كيشوف الناس اللي مرض، هو اللي كيكتب لك فين غيمشي هادو، وكيخليك انت شاد النوبة وكيمشي يخيط لواحد اخر. OK، طبيب واحد. طبيب واحد، الله شاهد عليا، في l'urgence ديال ميريزكو. هادشي شفتو بعيني انا، والله ما يدخل شي حد يخيط. وهادشي عليه بني امام الله نتحاسب عليه الا ما جبتي المقص وجبتي البرا، فهمتيني؟ وهادشي باش تدخل والخيط. هذاك الشيء هادشي شفتو بعينيا، بعينيا شفتهم بعينيا انايا. وبالليل ملي قلت لك جا الطبيب وريتو السكالير، بقى يقرا يقرا، الاخرى كترجم ليا. قلت لها شنو قال؟ قالت لك بقى، قالت لك راه قال لك سيري اختي شوف الطبيب ديالها في 28. وعلاش حنا مسخسخنا الليل كله؟ سيروا طلعوا هنا، سيروا جيبوا هنا، سيروا السكالير، سيروا الراديو، سيروا في مسخسخنا. في الاخر تقول لي هاد الكلمة سيري تبعي 28. واش انا مشتاقة فيك نشوفك نجلس معاك نوريك تصاور اختي؟ ودير خدمتك اسيدي، راه كتخلص زبالة الفلوس على هاد السيدة. اللي ما عجبو الحال يمشي بحالاتو، يخليو الدراري تبارك الله قاريين اكثر منهم وواعيين ومستعدين يخدموا هاد البلاد. ما بغاوش يخليو ولادنا يهاجروا، يخليهم يهربوا. صافي حنا وحنا انا اختي واحله فيها دابا مسكينه، كنشوف اختي مسكينه كتقطع حدايا. هذيك الكلمة ديال عتقوني عتقوني كل ساعة خصها تبدل، هذيك الكلمة راه كتخلي انا القلب ديالي كيبغي يتحطم ملي كنبقى نسمع اختي عتقيني عتقيني مسكينه، ولا الكل ما كتنعش، كل دقيقة خصهم يقلبوها وكلها محفره. السبابة هما داك النمرة 7 اللي كاينه في سميتو في ميريزكو في كانت ناعسه، زادوا هملوها اكثر. هادوك اللي كانت ناعسه عندهم في الانعاش زادوا تما هملوها. علاش هادشي؟ واش حنا ماشي مسلمين؟ راه حرام عليهم، راه غدا امام الله كلشي يتحاسب، كلشي يتحاسب، وغدا امام الله غادي تكون هي وياهم، وما تسمحش لهم هادشي اللي داروا فيها، لا الطوبيس ولا السبيطار، كلهم هادشي. وانا كنقولها ونعاودها، كنحمل المسؤولية المالين الطوبيس، الشركة ديال ازا، هما اللي خصهم يتكلفوا بختي، هما اللي كنشوف هادو اللي كيقول لك خلصي لي 4 مليون ونص، هذيك 4 مليون ونص اختي ديك اللحظة نمشي نديها انا لل clinique، كون كان عندي هاد الفلوس نهز اختي نديها ال clinique. علاش غنجيبها لميريزكو؟ تبقى تاخذ دوك التعفنات كاملين، ولو الميريزكو هذاك سميتو ال clinique انت وزهرك فيه تا هو، راه كتدخل لي راه طلب زهرك، لا في clinique ولا في سبيطار المخزن. وحنا قلنا طبيبات المخزن هما اللي غادي يوقفوا معانا، هما اللي كيعاونوا المسكين. ملي جينا نشوفوا ولا كيقول لك خلص. هذا سبيطار المخزن، هذا سبيطار الدولة اللي غنخلص فينا 4 مليون ملي غتجيني. يبيعوا ويشروا في عباد الله. بزاف. انا المراة هي مهموله، انا منين غادي نجيب لي 4 مليون باش غيشوفوا هاد السيده؟ المراة كلها محفره، ها هي الشحمه خارجه لها من هنا، قسما بالله الشحمه خارجه لها من هنا. هما جاو الناس داواوها الله يرحم لهم الوالدين، هما جاو داواوها اليوم وشافوها الله يثبت لهم الاجر، وغسلوا ليها وقادوا لها مساكن كلشي، وقالوا لي الجمعة غنجيو عاوتاني غادي يجيو نقيو لها مساكن هما اللي ويغسلوا مكلفين ليها. بها. هادو ما ليهم حتى شي حاجة، هادو جايين من جهة اخرى ماشي من ميريزكو، هادو غير خير منهم. بغيت نبوس لها راسها قالت لي ما بقى عندي اجر. هاد الناس غير خير منهم جاو تبارك الله راه قادوا وصوبوها الله يرحم لهم الوالدين. الشركة ديال ارزا هي اللي دارت هذا المشكل، ما ومع جاوش ذلك عندنا، ما جاو عندنا، ما هضروا معانا، ما شافوا فيكم اتصلوا مثلاً. بينا. والسيد اللي دار بالك سيد راه خدام بخير على وليداتو، كلهم وهذه مرض مسكينه. سكر كلهم معصبين. انا قدامي كنت راكبه في 50، خرج داخل دري صغير عنده شي 10 سنين بحال هكا في عمره، داخل مسكين ما عندوش ورقة ما خلص، ويخرج الشيفور من بلاصتو، هبطوه من الطوبيس، شبع فيه التصرفيق، شبع فيه التصرفيق. تنهضر انا تنقول ليه حشومه ديروا ولدك دير، يهربوا على الدراري صحاب المدرسة، تتبان لي الشموشات مساكن يحرقوا البلايك. تيحرقوا تتبان لهم البلايك. شي انا مدرسة ماما راه ولا شي كان مرا كبيرة يقلبهم، قالت لي حدا الحي الحساني، حدا الدار الحمراء كان يقلبهم وغادي مكسيري والناس كلهم تيغوتوا سائق بشوية متهور. بشوية بشوية. 3 ايام فاش دارت الكسيده، 3 ايام وانا تنبات معاها في ميريزكو، انا وخالتي يجيو عندي خوالاتي، 3 ايام وحنا في ميريزكو. سير دارت السكانير، هذا الراديو، هادي المراة مهرسه من سنسوله ومبركينها صحة في ومخلينا تما كروسه. بلا عملية. ماشي بايص، خاصها ديك الساعة تدخل دير العملية. مخلينا والبايص ما كاينش البايص. ما كاينينش البياصات، مبركينه في كروسه، نمشي نجري من هاد السكانير لهاد ليري، من هاد التحليل، وتخرجي تجيبي القرعات ديال التحاليل نتيا، تمشي تجيبي اي حاجة نتيايا، تتخلصي وتمشي تشري هذاك الشيء اللي خاصك، تحليله ولا اي حاجة خاصك ديريها يعني لها. داك السبيطار بحال ما فيه ما كاين فاش والو. ديناها النمرة 6 زعما باش تنعس، قلنا يومين ولا نهار غيدخلها الطبيب، جا الطبيب شافها، انا اللي غنفتح لك، انا غبرت شهر تبوش على عرق في القلب، ميكروب في النبوله، حيت ما تيبدلوش لها التيو. النهار اللي تحصرات من البوله اختي بالليل مشات عند شي فرمليه تما، قالت لها ماما راه محصورة من البوله، تتغوت، هي تقول لها انا ما نقدرش نقيسها، السيروم معلق périmé. قلت لاختي علاش ما صورتيش؟ الاكسجين تخنقات بالليل، مشات عندهم اختي قالت لها ماما راه تخنقات الاكسجين، قالت لها اختي عندنا غير جوج هذوك ديال الاكسجين هنايا، ميريزكو كامل فيه جوج l'appareil ديال الاكسجين، تدخل تموت، تدخل ميريزكو تموت. خلاوها شهر حتى هو تعفن وقع لها في الضربة، هذيك الهرسه اللي تهرسات مع ال hémorragie ديال الدم وقع لها تعفن، خلاو داكشي كما هو. هاي دابا خارجه بعرق مبوشي ديال القلب، ركبها السكر مسكينه بالفقصه تما باركه تتفقص تمايا، ما غنحسوش بها بحال ما تتقول لينا والو، تتشوف المراة مألمه ولكن ركبها السكر عندهم ميكروب في النبوله. عندي تصاور ديال tuyau هابط كله دمايات، ملقين ليها بانيو تمايا، tuyau ملقين ليه بانيو، ما بغاوش يبدلوا. قال لك الطبيبة قالت له الفرمليه قالت لك لا انا ما نقدرش نقيسها، ولا شي اختي بلاصتك تما. وهي لاش كاينه تما، لاش خدامه لا ما كانش غتعامل مع الناس تما؟ شهر دخلت دارت العملية ما بقيناش شفنا ماما 13 يوم، تنشوفوها غير من التلفاز. التلفاز. تنقولوا لهم ماما مغيبه منفوخه واش ميته، تيقول لك لا تنعطيوها les calmants. قلت لها اختي انا يوميا خاصك 5000 ريال ديال واحد الدواء يوميا، وعندهم همايا. ها هو الفيديو ديال ال tuyau اللي مخلي لها عمر دمايات، ها هو، ها هو، ها هي ناعسه مسكينه و tuyau عمر دمايات الاهمال الطبي. ها هي مسكينه اللي زارت حاشاك عمرو بالدم، وتا ال tuyau ما كيديروش لا مقاد. علاش لي زارات كيعمرو بالدم؟ حيت ال tuyau ما مقادش. ال tuyau ما مقادش. ما مقادش، هذاك الشيء علاش لي زارات كيعمرو بالدم. وملي ديناها في قلت لك انا بعدا في ديك الليلة فاش ديناها باش يحيدوا لها tuyau، ملي مشات بنت اختي قال ما كاينش الباياس، ها هي تكمل لي. مخليني الدراري بالباياس ديالهم، خاص يحطوني في باياس ويمشيو هما حتى هما خدامين. فاش نقول لهم باياس قال لي ما كاينش باياس. قلت لهم كيفاش حنا خاصك تخلصي كل شيء وما كاينش باياس، ما كاينش فاصمه، ما كاينش صافي بديت تنغوت. هادي جبدوا لي باياس خالص. خانز بريحه l'alcool صحاب الشراب ولا ما كاينش. قلت لهم فين هي مولات ال ménage؟ علاش ما يتنيطوايش هذا؟ ماما مخنوقه ما تقدرش تنعس في هذا. تغوتت وعربطت ودرت روينه باش جبدوا ليا paillasse من الداخل، جايبينو نقي واش ينعسوا فيه هما. علاش ما داروهاش من الاول زعما باش كيتسناو بنادم ما يعطيهم؟ تيصحابوها واش تنوض فلوس ولا دايرينها حنا بالعاني غير جايبينها. واش المراة نفسها مدمرة، ربي اللي عانبه مولفه ماما تنوض وتشقى وتطيب وتخرج، وهادي غتبقى مجبده بحال هكا. paillasse بنادم جاي في paillasse صافي دغيا جبدوا ليه paillasse، لا ما paillasse باش ينعسوا فيه. انا خدمت ال ménage في ميريزكو في 2008، عارفه الخبايا ديالو كاملين، تنهضر معاك عارفه الخبايا ديالو كاملين كاملين. البايصات يتخباو والدوا يخرج بالخناشي لصحاباتهم والجيرانهم، والمواطن فاش يمشي ما تيلقاش الشبره يدكا. ديروا البيع دري والشراء. حدايا جاي لي يديه محلولة، مشى داروا ليه الراديو، الحمد لله العصب ما مقطعينش ليه. قالوا لي ولد الحي مسكين باقي دري صغير 18 عام 19 عام، تقدر تجيبو ما يكون فيه والو. قالوا لي سير جيب الخيط والبره باش نخيطوا ليه. جيبهم من عنده. هو راه مخلص باش داخل عند الطبيب، راه مخلص 4000 ريال ولا ما عرفت شحال، وتتجيب معاك مقص. وانا خول ليا واحد جوج قريعات ديال التحاليل. عاودي لينا كيفاش. كنت غادا هابطة للمدينة وغادا نشوف بنتي غدير عملية، راكبه مع ليما بيا طوبيس خاوي مع ديك الربع تقريبا. شوية كان شي واحد الراجل قدامي هو مرتو، انا قال باين غادي يقتل فينا شي حد يطوعو. انا ما ديت ما جبت، بقيت باركه في بلاصتي صافي. وقف الطوبيس وهو يهبط، ملي هبط هو يا ال plaque الاخرى وين التلميذ غنهبط فيه انايا، ما عرفتش انا الطوبيس كيفاش وقع. صافي تلقيت راسي داخله في الطوبيس طايحة على الارض، كنغوت اللي عتقني، حتى حد ما بغى يقرب ليا. حتى كنسمع الناس كيقولوا راه كان غير يخرج في واحد ودراري كتبس عليه ال frein، ملي حبس عليه ال frein حتى واحد ما مديها في راسو، باكر مرخيين تسقط داخله في الكرسي. ما جاش صافي عندك تما. الشيفور ولا؟ صافي تمايا تغاشيت، كنغوت اللي عتقني اللي عتقني اللي عتقني، حتى حد ما بغى يقرب ليا غير الله. عاد جا الشيفور هو اللي جرحتني من فوق الكرسي تحت الارض. الوقت اللي طحت دغيا عيطوا على الاسعاف، جاو هزوني داوني الصوفي. ملي داوني الصوفي ما قبلونيش، حطوني تمايا، مشاو جابو طاكسي هزوني داوني الصوفي، لاحوني فيه تمايا. هي دوني ميريزكو يا رب، صافي لاحوني في ميريزكو بقيت تمايا. خاصها عملية ما عملية، المهم داروا الإجراءات ديالهم، دوك الإجراءات الناقصة، الإجراءات التافهة، صافي خلاوني تمايا. خاصها عملية ما عملية، بناتي صبروا تقبلوا كل شيء، ما كاين غير جبدوا آرا جبدوا آرا، تسلفوا وتكلفوا وتقطعوا، جبد آرا جبد آرا جبد جبد، نتفونا عرفوا كينتفونا. داوني دخلوني الإنعاش، خلوني تمايا شهر وزيادة وانا بركة تمايا في الإنعاش بلا دواء بلا والو. تجي وقت العملية، الإنعاش اللي كيدخل ليه راه بحال داخل الحبس، ماشي إنعاش، حبس. حسبي الله ونعم الوكيل فيهم، دعيتهم الله ياخذ فيه الحق الشيفور والأطباء. دابا تنقولها الأطباء الله ياخذ فيهم الحق، هملونا. والشيفور بارك مع ولادو مع مراتو، وانايا كنتقطع كاس ما كنقدش نهزو. الا بغيت غير نحك نعيط على اختي، الا جاتني غير دبانه نعيط على بنتي عتقيني، اي حاجة جات ليا كنغوتهم يجيو يحكوا ليا ويمسحوا ليا. دعيتهم الله ياخذ فيهم الحق. كانت من عندنا حامد الله وشاكره، ولكن هادو ما خلوش الانسان فين يذكرهم ولا يشكرهم. دعيتهم الله ياخذ فيهم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل. دابا اللي كنطلب من الله ومنكم تعاونوني، بغيت نوقف على رجليا، الله يرحم الوالدين، بغيت نوقف على رجلي راه ما كنتحركش، انا بغيت عا كنحك ما كنقدرش. رجليها شوفي راه كانت كلها منفوخه. ها هي دابا تفشات مسكينه، ولكن رجلها باقي منفوخين. باقي منفوخين مسكين. ويجازيكم بخير يعني المحسنين يشوفوها في وجه هاد الناس، راه لينا غالله في هاد البلاد هادي، راه لا حول ولا قوة الا بالله. ولا كان شي محاميين يوقفوا مع هاد الناس في سبيل الله. دابا المهم هاد الدواء هذا هما اللي خرجوا لي في ديك الليلة اللي قلت لك حنا ديناها في محصورة، هذا هو الدواء اللي خرجوا لي ديال النبوله. هذا خرج عندي الطبيب من الانعاش ديال l'urgence ديال ميريزكو، وقال لي غتشربي هاد الدوايات ها هو واحد مده شهر، بقيت تشربي ليها باش السيدة ما تبقاش في هذاك الميكروب، حيت لقاو عندها الميكروب هابط بزاف ملي طلعنا التحليلات. وقال لي بالنسبة للخنشه غتبقى ديرها ديما، ما عمرها تحيد ولا قال لي الخنشه تبقى ديرها ديما حياتها كاملة. وهي مسكينه حتى ديك السيدة اللي كاينه في نمره 7 قالت لك السيدة بحال ميؤوس منها، ما عمرها غتوقف على رجلها نهائيا حياتها كاملة غتبقى هكا. واش انا دابا هما من سميتو عاطيني سيدي لها الترويل، وانا كما قلت لك انا عارف بنادم كيمشي كيرتاح عاد كدوز 15 يوم كترجع عندو معاه باش كيشوف الطبيب باش يقول لك واش غدير الترويض ولا لا. واش انا من الانعاش ندير خصني ندير الترويض وهي باقا هكا خشبه مسكينه. هاد اللي باري عطاتهم ليا غير السيدة الله يجازيها بخير، ناعمة نبيه هي اللي عطاتني هاد اللي باري. يلا حنا كنا كنشريو الاخرين ب 7600 وكان بعد ما حتى 10000 شي وحدين اخرين على حسب النمرة. شحال فيهم؟ هما دابا تقادوا، هادي عطاتهم ليا غير خير منها كانوا فيهم 6، هما تقادوا دابا ما عندناش فيهم. شحال الثمن ديالهم كيديروا؟ بادين 500 درهم، وسميتو العديل كناخذوا بديك 7600، هما تقاداو. يعني خاصها تكون صوميهم كل خاصها يوميا دوك فيهم. كيسالوا على 3 ايام فيهم، هما غير 3 كيسالوا على 3 ايام، هما تقاداو ليها. ولكن شكون هو هذا الشيء اللي خاصو يتحمل هذه المسؤولية لهذا الشيء كله؟ هما الطوبيس، هما الطوبيس، هما الطوبيس، هما اللي خصهم يتحملوا الطوبيس، هما اللي خصهم يقادوا هادشي، هما اللي خصهم يديوها ال clinique، هما اللي خصهم يعالجوها، هما اللي خصهم يوقفوا معاها. حتى خصنا غنشوفوا حنا ندعيو معاهم، وما بقاش عندنا حد، ما شاف فينا حد. خاص يخرج لها التعويض. والو، ها هو التعويض باش غيخرج ورقة الخروج. هاد غادي يخرج باش تمشي عند الطبيب ديال الراس، تمشي عند الطبيب ديال الراس، تمشي عند الطبيب ديال القلب. الخنشه قالوا لي اخر مرة في l'urgence قال لي عندها تعفن، قال لي وقع لها تعفن، فديك خاصها تبقى دايرها حياتها كاملة. راه دابا انا كنطلب مستديمه، كنطلب وسط ميريزكو وقعت ليها. كنطلب شي ناس الا كان الله يرحم ليهم الوالدين، الله يرحم الوالدين، كنطلبكم وتشوفوا من حال هاد السيدة اللي عنده شي l'appareil ديال الاكسجين يعتقنا بها، الله يرحم ليهم الوالدين اجرهم لله. هادشي اللي كنطلب. الله يجازيكم بخير المحسنين الا كان اللي تساعد مع هاد السيدة، الله يرحم لكم الوالدين وفروا لها غير باش تشافى الاخت ديالها. والمحاميين الله يجازيكم بخير في سبيل الله الا ما وقفوا معاها، راه الشركة ديال الازا كلات الحقوق ديال هاد السيدة وكاع ما عوضتها. يعني كنطالبوكم توقفوا مع هاد السيدة، الله يرحم لكم الوالدين. قالت لك طلبي وقول لي بغيت نوقف على رجلي، ها هو السيدة بغات توقف على رجليها، ها هو سمعك اختي، سمعك. ان شاء الله، ان شاء الله، الله يحنن قلبهم، الله يكون معاهم يا ربي. ان شاء الله توقف على رجلها، كل من تعاطف معانا الله يرحم ليه الوالدين، الله يرحم ليهم الوالدين. كل شي محامين يوقفوا معانا، راه يوقفوا مع اختهم، راه كل واحد حتى حاجة هذا الاجر ما عمرو غيضيع عليهم. لا وقفوا مع هاد السيد، انا ما كنطلبش يعطيني الفلوس، انا كنطلب غير صحة اختي. بغيت يعطوني غير ديك الورقة ديال ال certificat، يعني عطاوني ورقة ال certificat نمشي ندير المحضر نديها للبوليس باش البوليس يحاولوا يدفعوا المحضر ديالها للمحكمة باش المراة تعوض على هاد الناس اللي داروا في هاد الحالة. واش دابا انت اللي ما عندكش الفلوس ما تعيش في هاد البلاد؟ واش ما عندكش الفلوس ما تعيش؟ واش خاصك ما تدخل شي مؤسسة خاصك تحط الفلوس باش يستقبلوك؟ راه ما عمرها تمكن هاد الشيء. كونطرات لعائلاتهم باغيين يجريو ويجاريو، يقولوا لهم انا وحده منهم، ختهم، امهم، خالتهم، باش يشوفوا بعضياتهم، واللي ما عندوش يلوحوا اللور. لا حول ولا قوة، لا حول ولا قوة. الله يجازيكم بخير ما وقفوا مع هاد السيدة، الله يرحم لكم الوالدين المحسنين ما وقفوا مع هاد السيدة. نشوفوا من جهتها. لا يدي لها رجلين، الله يرحم لكم الوالدين مسكينة، لا يدي لها رجلين. ها العجز الكامل، ها ما عندي التقارير، عندي التقارير بان السيدة العجز الكامل ما عمرها تنوض في حياتها، ولكن وقفوا نتوما بينوا لنا غير شوية نحسوا بان حنا راه عايشين في هاد البلاد بخير وعلى خير، يبينوا لنا غير شوية، غير شوية بينوا لنا عباد الله بان نتوما راه معانا، واخا نقولوا حنا ضيع الامل عند الله ان شاء الله ما غادي يضيع حد، ولو هما كيقول لك راه ما عمرها توقف، ولكن بينوا لنا واحد شوية بان نتوما كداويو فيها واقفين معاه باش نحسوا بكم بان راه حنا نتوما معانا. ماشي هملها الطبيب، هملها السبيطار، هملتها ال pompiers، هملوها السبيطار الصوفي، هملوها الشركة ديال ازا. شكيناهم الله، لا حول ولا قوة الا بالله. شكيناهم الله الواحد الاحد. هادشي اللي غنقوله ولدي، احتسبناهم الله، الله يوقف معانا. الله يجازيكم بخير ما وقفوا معاها، الله يرحم لكم الوالدين. راه الوطنية هي هذه، هي انك توقف مع هاد الناس وتساعد معاهم ومع بزاف ديال الحالات، هذه هي الوطنية وهذا هو حب الوطن. حسبنا الله ونعم الوكيل.